عليكم الحباب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معنا عند حسناء رواق. حسناء، اليوم الصراحة راكم عارفين خصكم ابتسام دايرة دويره في الناظور. عندي بزاف ما يدار الحباب ديالي، واول حاجة ندير هو نشوف الجديد ديال حسناء. الصراحة اول وحده خصني ضروري نشوف الجديد انا الاولى. المهم باش نفرح حتى انا ال clients ديالي ونعطيهم داكشي اللي بغاو. واجي معنا الحباب ديالنا نشوفوا شنو هو الجديد. يلا الحباب ديالنا، كما شفتوا جينا عند الاخت حسناء وديما كاين الجديد. مرحبا بكم بالحله الجديدة ديال الفولار ديال حسناء رواق. حسناء، صراحة اليوم كاين واحد الجديد اللي غيصدم الجميع في ليكرا. الصراحة هاد الثوب مبرد ديال ليكرا اللي كيمشي صيف وخريف، يعني في المشتاء وفي الصيف. هاد ليكرا هادي اللي اليوم خرجتها اختي حسناء بالحله الجديدة اللي هي الطبعة ديال الاسم حسناء. واي واي، حسناء رجعت مشهورة يا خوتي. ها انتم، ها الاسم ديالها ولا في الفولار. ها انتم داخل وخارج ارض الوطن، اسم حسناء على الفولار. ها انتم على الشيلان، الصراحة فيهم جميع الالوان. ها انتم باش تبان اسم حسناء ها هو. فهاد ليكرا هادي كتجي باردة وكتجي على الشعر رائعه. المهم غنعبر لكم شي واحد واخا فين ما كان. المهم غتشوفوا كيفاش غيجي ان شاء الله. واخا راه الزيت ملي كيكون واحد فوق واحد ماشي هو ملي كديروا بوحديتو، ما عرفت كي كيبان هادشي. ها انتم، واي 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 ولدي، هاد اللون اخوتي ما عمري ما لا لا لا. درتو. ها انتم، صراحة ليكرا واعرين ما شاء الله. صراحة كيجيو فنين هاد الشيلان هادو، ولكن انا اول وحده غنستفتح منهم. راه ما يمكنش تجي شي حله وما نبداش بها انا الاولى، وكنبيع الفونار وما نتبرعش، راه ما يمكنش. المهم اخوتي فيهم جميع الالوان. راه كيما جيت غنقول لكم الالوان شحال فيهم احسن من اللون. كاين بزاف ديال الالوان، كاين اكثر من 24 لون، كل زواقه فيها. يعني جميع الالوان، ما غاديش تحيروا في اللوان. شوفوا الموف عاود، هذه طبعه اخرى، شوف كي دايرة. ها نتوما هذه بالحجيرات ما فيهاش العقيق. كاين الالوان الصيفية بحال هذا حتى هما، شوف شحال زوينين هادو فنين حتى هما ديال حسناء، اسم حسناء ما شاء الله. شوفوا الصراحة الشال راه حتى كيتفتح عاد كيبان la qualité ديالو وكيبان الزواق ديالو كيفاش كيجي. غنشوف هذا الخضر هذا دابا، انا غنعبر غير الوان اللي ما عنديش باش نشوف واش ناخذ منه ولا. ها نتوما شوف احسن، هذا عمرني ما درت هذا اللون. ها نتوما هذا لون صيفي، الصراحة ما عنديش هذا اللون ولكن رائع. هادو فيهم جميع الالوان كما قلت لكم. ها نتوما فيهم القهوي ديالو، شوف شحال زوينة، يعني كلهم الطبعة ديال اختي حسنه. ها فيهم الفوشيا، ها هي الطبعة ديال حسنه، فيهم هاد الازرق، فيهم الباج. يعني راه انا غادي يجيني الفيديو طويل الا جيت نشارك معكم كلشي الحباب ديالي. فيهم اللوينات الاخرين غادي نشاركهم معكم. هاد الباج انا كيحمقني هاد الالوان الترابيه. ها نتوما شوفوا شحال كيجيو زوينين وطوالين. وهذا حسنه، هذا رائع والله الا زوينين، عجبوني هادو. المهم البنات شوفوا ال orange القهوي، هادو هذيك الطبعة الاخرى اللي فيها العقيق، شوفوا حتى هي فيها جميع الالوان. مرحبا بكم. غادي نخليكم واحد story في الانستغرام باش اللي بغات تسكريني شي حاجة مرحبا، على الراس والعين. هانتوما هادو كامل طبعا حسنا، الصراحة لوينات يا سلام. شوفي هادوك ديال لا كحتي لي. هادو النمر عاود اكيد راه ما شاركش معكم هاد النمر. هاد النمر ما شاركتوش معكم، راه كاين نمر الصفار، كاين القهوي، كاين الناس محبين النمر. المهم غير سمحوا لينا على هاد الروينه. هانتوما المهم اللي بغات شي حاجة غادي ندير لكم في الانستغرام باش تسكرينيو ويبان لكم هاد الشيء هو هذاك. يعني النمر تبارك الله راه فيه اشكال وانواع، حتى هو راه بالطبعه ديال حسنه، راه ما بقاتش ميريان دابا ولات حسناء. ها انتم البنات شوفي هذا اللي كان كيسولك عليه. هاي هذا الصراحة كانوا بزاف كيسولوا عليه، راه كاين فيه الالوان، هذا فيه بزاف د الالوان. ها انتم كيبان انا ما كنبغيش الصراحة ندير البنات الكاميرا كيبقاو فيا. ها انتم يا الحباب، ها. رائع. شوف هانتوما ما شاء الله، يعني كل شيء زوين عند اختي حسناء. ومرحبا بالجميع، دخلوا الانستغرام باش نحط لكم story وتصاور باش تشوفوا كل شيء ان شاء الله. وبقاو معنا باقي الجولة ديالي مستمرة ان شاء الله. انتم الحباب ديالنا، فين جينا؟ فين كالسي حفيظ؟ espace المدينه، حنا جينا espace المدينه. وشفت هاد العلاقة هادي بزاف، كنت خديت واحدة، خديتها من الانترنت، كانوا بزاف ديال كيسولوا عليها المتتبعين. الناس. سولوا عليها. هذه عاد احسن من هذيك اللي عندي، هذيك اللي هذيك عندي فيها بحال- الجراير هذه. هذه عندي، هذيك فيها حديد مصبوغ يعني الاخر. هذه inox. هذه inox، هذه شي حاجة هذه زوينه. inox وفيها ثمن زعما صراحة فيها ثمن زوين، زعما ثمن زوين. ياك؟ اللي بغاها يصيفط الحافظ، مرحبا، نصيفطوها له ان شاء الله الرحمن الرحيم. والله الا واعرة هذه حافظ. تدخل عندي، والله الا زوينه. هذه راه فيها حتى اللي يطيح، حتى اللي عندنا حنايا بحال الجلال بالطوال ولا العبايات ما كتهزهم ليه. هذه فيها ديال المونطويات والاخر وديال الجنادر ولا شي حاجة بحوامج، وفيها الطويلة على حسب الجلابه. نيشان، حتى ديال الدوش راه حنا خديناها منا البنات، غير باش تعرفوا. شفتوا صورنا معاكم، راه خديناها من هنا. اكيد. شي حاجة دابا مرحبا به، كاين هادو، كاين العلاقه. انا لا كاين ما يدار، تبارك الله انتم. اللي بغا عاوتاني ديال الصباط ثاني، ديال الصباط، شي حاجة خفيفه. واحد الاخت كانت سولاتني على ديال الكوزينة عاوتاني، اللي بغا ديال الكوزينة بزاف مهم ان شاء الله. واحد الاخت كانت سولاتني على المرامط ديال الكرانيت، راني خديتهم من اختي باش ما نكون صريحه معاك. ها نتوما، حيت هذا المحل الصراحة ما باينش، ولكن ملي كتدخلوا لداخل راه عالم فيه تبارك الله الحوايج. ديال الصباط هادو يلاه كانوا غير في الانترنت، كاع ما كانش كاين. دابا كيدخلوا، دابا كلشي تبارك الله موجود. ديال الدوش اللي قالت لكم. ها هي دي ديال الدوش، ها هي. اللي بغاها عاوتاني. هي هذه اللي خديت، والصراحة والله الا كتنفع، عرفتو كاع داكشي تجمع. تجمع. كما لقاش حداه نصيفطوها. نصيفط والو، والله مرحبا. صراحة هذا كيعجبني، كيبيع شي حاجة زوينه. ايوا ندخلو نديرو شي دويره ولا بلاش حفيظ؟ غادي غير ندخل غنتشهالك. la machine à laver، كاين هذوك ديال ال micro-ondes عاوتاني هكا، اللي بغا يدير الفران وال micro-ondes وهذا. كتعلق. هكا، لا ماشي كتعلق، كتمشي هكا ال micro-ondes، كيمشيو جوج طاجات فوق منها وكتمقلوبه. الصراحة والله الا كاين ما شاء الله. الباطي اي. عاوتاني هادو. هذيك زوينه. ديال التواليت. غادي نشوف شنو كاين من تحت. نهبطوا ولا حافظ؟ تحت. ايوا والورود ما نقول لكمش، الله يجعل ايامنا كلها ورود. هادو عاوتاني على حساب الصنادل ولا شي حاجه، هادو كيتحلوا عاوتاني. بغيتي دير بزاف هكا، بغيتي دير وحده بحال هكا، البوطوفه ولا الصنداله ديال الدار داخل في الباب، كاين بحال هاد الشكل عاوتاني. زوينة هذيك حافظ، هذيك بحال اللي عندي انا حدا الباب تقريبا بحالها. انا كنت شريتها من مليليا، هذيك اللي عندي حدا الباب. ابتسام اللي بغا يشوفها. ها هي راكبه، اييه هزها نشوف. زوينة وخفيفه، يعني عملية خفيفه. والله الا زوينة بحالها اللي عندي تا انا في الباب. انا عندي جو لا ثلاثة طيجات واه. كاين هادو على حساب الدوش، اللي بغا يدير في الدوش كاين ديال الشابر، هادو عملية لا بالنسبة للكوزينه لا بالنسبة للدوش. هادو كيهزوك شحال من حاجة كتخليها فيها. ايوا نديرو شي دويره حافظ ضروري. لا هما هادو ابتسام اللي كنت واخد تما عاوتاني، هادو مناسبين على حساب هادوك ديال ديال الصبابط. ديال البوطوفه ولا الصنداله ولا الصباط. الشبكة هاد الخضرة. عملي surtout بنادم اللي كيكون بوحدو. لا هذا ماشي ديال الخضره. لا الاخرى اللي ليها. بنادم اللي كيكون بوحدو راه عنده واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة ديال، راه تبارك الله. يعني كيكون حاجة في بلاصتها يجي هذاك الشيء سلام. تقدر دير جوج، ثلاثة، أربعة حدا الباب. كاينين هادو عاوتاني، ها هادو الابتسامة هادي غادي ناخد منها شي حاجة. عندي السبرديلات، شحال عندي باش السبرديلات؟ شي خمسة ولا ستة د السبرديلات باش نحط وحدة. ياه. وحدة ديال البلغة، وحدة ديال السبرديلة. علاه ولا راه عندنا انترادا حافظ. ايوا هذيك. ها انتم البنات، المهم تبارك الله هذا المحل انا كيحمقني، فيه داكشي يا سلام يا سلام. والله ما قدرش البنات نهبط، حيت راكو عارفين العيالات، انا الا هبطت غنشري شي حاجة خليوني، راه ما فيا ما نشري في هاد الساعة، ولكن غنشري واحد الحاجة اللي راني بغيتها الصراحة بغيتها. ها انتم شو الورود، ها هذه ديال الدوش حتى هذيك، ها انتم. هكا كتمشي ديال الدوش. هذيك راها inox هادي. عندها الاخر. chauviette الومنيوم. عندها chauviette كتلصق في الحيط. هذيك ما كتصديش هذيك. ديال الالومنيوم هذه. وحمقني غير الورده هنايا، هانتوما. انت خصك تطلعي هكا في الدار تاعك، في الدار. هاكا خصني نجي طالعه. حتى تحسبي شحال من درجه ونديوهم. ان شاء الله. هما البنات هانتوما، ها علاش جيت على هادي، ها هي هادي بغيت هادي الحداده ديال ال plancha. انا كنحدد الصراحة الحوايج ديال الدراري بزاف. الشارع حتى الشارع مشات لينا. وضروري خاصني هادي. ايوا مرحبا بكم في espace، راه ديما كنقول لكم espace المدينه، من تما كنشري الحوايج. يلا هانتوما البنات نوري لكم فين جا. كتجيو من عند حسنه سكارف، كاينه هنا في هاد الزنقة في الدورة كاين espace المدينه، راه لتحت ما كيبانش، ولكن ها نتوما كاتبين هنا المدينة وتهبطوا. ايوا يلا اللي جا من طرف ابتسام وحافظ مرحبا به. السلام عليكم الحباب ديالنا، كما شفتوا معنا سالينا الجولة ديالنا اليوم، وحنا جينا معكم المحل ديال البيجامات. صراحة غنقول لكم شي حاجة اللي classe، ما عرف مالي انا هاد النهار على الكحل، حاول كيقول لي لبستي الكحل وغاديه عند البيجامه الكحل. هادي والله العظيم الا عجبتني البنات. شوفوا قربي تشوفيها نتوما، شوفوا ال qualité ديالها. امين امين. شوف حافظ، شوف هانتوما البنات، وحده فيها الباج وحده ال simple. هانتوما بيجامات يا سلام، ناري الكحل بالكحل وانا لابسه الكحل. حافظ انت اللي لابسه الابيض اللي تهز هادشي، انا راه لابسه الكحل ما يبانش. المهم البنات الصراحة جيت نشوف الجديد اللي كاين ديال البيجامات و la commande اللي موصلني عليها الناس. جيت باش نشوف هاد النهار واش كاين شي جديد. الصراحة المحل راه غني عن التعريف، المحل راه فيه حويجات اللي رائعين وزوينين. وانا غندير واحد الجولة وتشوفوا معنا. شوفوا العبايات تبارك الله فوق. مرحبا بالجميع عند عبيده راه معروف، او اللي بغى شي حاجة وعندها النمرة ديالي تواصل معايا. هانتوما شوفوا هادو شحال واعرين فنيين الصراحة. هاد اللوين ما عنديش حافظ. زوينة هادي، هادي فنه خير الابيض. هادي راها عندي البنات والله باقي ما لبستهاش، عندي اختها هادي باقي ما لبستهاش. ايوا الحل راكو عارفين كاين هاد البيجامات هادو هما ما عرفتش سميتهم، المهم هادشي معقد شوية. هاد البيجامات هادو الصراحة اللي خرجوا التواله اللي فيهم هاد الزيادة هنا، هادو ديال في col V، انا كنقول معاك col V اللي عامر وفيهم الالوان، كاين الالوان راه فيهم الالوينات اللي ها انتم كيف شفتوا معايا. شوفوا الالوان فيهم الخضر، فيهم هاد الكحل، فيهم انتم هاد اللوين. ايوا مرحبا بالجميع. les tailles بالنسبة les tailles كاين les tailles الحمد لله. المهم البنات ديما الجديد، وبقاو معنا نكملوا الجولة ديالنا هاد النهار، غير جري عليا جري عليا. ايوا ها انتم يا البنات، يا البنات، يا الغزالات، يا الحباب ديالي العزاز عليا. ها انتم راني شريت هذيك ديال ال plancha اكيد باش نحدد للسي حافظ الحويجات ويخرج انيق كما كتعرفوا الاناقة. الصيف ضروري خص الانسان يخرج انيق، classique classique وال classique وبلا ما نقول لكم. المهم البنات اليوم كما شفتوا راني مشيت لل pharmacie خديت الدواء. المهم هاد الدواء اللي كانت خرجته لي الدكتورة، شوفوا الصراحة الوجه ديالي ما شاء الله. حتى ديك الطبعة اللي كانت لي هنا الا عقلتوها نتوما راه ما بقاش، انا ما دايرة حتى حاجة لوجهي، حتى حاجة ما كنديرها البنات، حتى حاجة ما دايرها الحمد لله. الوجه ديالي الحمد لله كما شفتوا المانشات ديال الولادة وهذه كيبقاو الطبايع في الوجه، ولكن ملي بديت هاد الدواء هذا ما شاء الله البنات انتم والله العظيم ما دايرة شي حاجة. ها هو الدواء اللي خرجت لي الدكتورة، كاين هذا ها هو وكاين هذا. المهم انا شريت الدواء كامل، كاين هذا الاخر هذه ها انتم، وهاد كابي وايت هادي. المهم هادو هما اللي كنستعمل، وان شاء الله غادي نوريكم حتى ديال الشمس اللي كنستعمل والصابون باش كنغسل. المهم هذا هو ال traitement اللي راه مخرجه لي الدكتورة، ولقيت عليه نتيجة يا سلام، نتيجة رائعة البنات. البنات اللي بغاو ندير معاهم الروتين اليومي والعناية بالبشره و les masques اللي كندير اي حاجة كنديرها كتبوها لي في الكومونتيرات. والله العظيم الا لقيت عليه واحد النتيجة. انا غير من قبل رمضان كان الوجه ديالي الصراحة تحرق لواحد الدرجة ما نقولكمش. فهذيك السيمانة اللي مشيت عند الدكتور ديال السنان قبل رمضان، فهذيك السيمانة بديت ال traitement وعطاني نتيجه، والله العظيم الا عطاني نتيجة ما شاء الله. كما شفتوا هذيك الطبعة كانت انا واحد الطبعة كحلة، ها هي بدات كتمشي، ها كتكشاف الحمد لله. وكما قلت لكم انا وجهي راه ما كندير لا مكياج لا حتى حاجه. كاين الناس اللي كيظلموني بزاف، دايرة مكياج، دايرة كيلو د المكياج، ما كنديرش مكياج. ايوا عادي، داروا لي شوية د الكحل بالليل، حنا كنديروه بحال العيالات كاملين، وماشي عيب الانسان الا دار شي حاجة راه كيديرها لدارو ولولادو ومن بعد الا درت الماكياج وراسو ومن بعد والراجل والمولا دارو. ومن بعد. ايوا المهم، ايوا حنا تنبغيو نرضيو الناس المحبين وصافي. لا لا، هذوك بلا ملي كينمو ومن بعد. دبر راسهم. المهم الحبيب ديالنا، هذا هو ال traitement، مازال غنشارك معكم الصابون صراحة حتى نمشي للدار، الصابون وهذا الصابون والكريمه الشمس. المهم هذا الدواء هذا لقيت عليه نتيجة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، وها انتم النتيجة باينة، قلت لكم والله ما دايرة شي حاجة. ها ايوا هو هذا الحبيب ديالنا. يلا اش غنقول لكم، هذا الفيديو وقيله هنا غادي نختمو حيت بزاف. غنشوفوا زعما انا جايبني حدا الببوش، البنات جايبني حدا الببوش. بوش les glaces كلشي. الببوش وبريده و les glaces، كي كيقول له اي بوزه بوزه. ايوا المهم البنات، المهم بقاو معنا نشوفوا حفيظ. لاش شفتينا هنايا بعدا حفيظ؟ نشربوا شي حاجة ولا ناكلوا شي حاجة ولا نشربوا شي حاجه؟ لا ما ناكلوا شي حاجه، عاد شبعانين. ها؟ عاد شبعانين. شوفوا انا راني فرحانة دار les غير. glaces صاد دابا نجيبوا شي صافي يلاه عصير، جيب شي لنا glace. بوزه، جيب لنا la نمشيو glace. نشربوا تما. نمشيو نجلسو تما، يلا. نمشيو نجلسوا. يلا كلكم الحب ديالنا، مشينا باش نجلسو زعما ناكلو على برا، جانا البرد. شهينا la glace. la glace دابا حيت وكاين الطوموبيل الحرارة سخونة. وسبحان الله تبدل الجو غير واحد الشيء، راه غير دابا عاد تحرك هاد البرد هذا. منين نزلنا ما عرفوش الجو هنا حيت حدا البحر، ها انتم حيت حدا البحر وقيله الجو ديال البحر. جاني البرد قلت له ابدا ما نجلسش هنا، نهزو نمشي الطوموبيل سخونة وناكل la glace بارد. ايوا المهم الحباب ديالنا، شكرا لكم على المتابعة والله يخطيكم علينا، وكنضلوا جري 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 والله الا شحفنا شحفنا وقلنا راه نبردوا على قلبنا. حفيظ نسينا واحد الحاجة، يا لطيف التمر، يلا شتي. ايوا المهم الحباب ديالنا، يلا بقاو معنا تنشوفوا شنو غادي نكملوا هذا الفيديو. يلا ايوا السي حفيظ، اش داك الشيء ال matériel ياك؟ لا مزهر مزهر ما مزهر سيري يلا يلا سيري ما زهر ديال الحلوة، قول له ما زهر. يلا سيري شوف وريني نشوف الطابله. قولوا لي الحباب ديالي كي جاتكم الطابله. وداك الشيء الابيض شنو هو حافظ؟ خليها مفاجاة صافي، خليها مفاجاة. ما شاء الله تبارك الله. انتم السي حافظ تبارك الله غادي وكيصغار، غادي وكيتبوكس. ها شوفي هي نشوف شرفتي غادي وكتبوكس. ايوا تبارك الله. هذيك الصراحة على قبل القميص جاد ديال الحفيظ والحوايج ديال الدراري ديال المدرسة كيعجبني نبلانشيهم، شريت هادي. وهانتوما شوف الثمن شحال دايرة، هانتوما باش نكون صريحه معكم 170 درهم، ولكن ابتسام داتها غير 150 درهم. ايوا يلا الحباب ديالنا، لا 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 ما يقولوش، يقولهم من طرف ابتسام وحفيظ راكم ديوها الثمن باش خديتها. يلا الحباب ديالي، انا ديما ملي كنمشي نشري شي حاجة كنوصي الا جا شي واحد من ابتسام وحفيظ تهلاو فيه والله العظيم. يلا الحباب ديالنا تهلاو في روسكم، فيديو الجاي ان شاء الله، ومع السلامة الحباب ديالي. يلا bye bye يا حفيظ، bye.